أبي طالب افتح الباب، فوالله لقد اجتمعنا على كلمة واحدة ولا تفارقنا، فإن استجبت فبها وإلا أخرجناك بسيوفنا وأحرقنا عليك الدار. اخرج يا علي، فوالله إنك لست بمتروك، وستبايع طوعا أو كرها، وإلا أحرقنا الدار بمن فيه. يا علي، والذي نفس خالد بيده لتخرجن إلى البيعة، وإن أبيت لنحرقن البيت عليك وعلى أهلك ولنخرجنك رغما عن أنفك. اخرج يا علي إلى ما أجمع عليه المسلمون، اخرج وإلا قتلناك يا علي. اخرج يا علي، اخرج. اخرج يا علي، أي اخرج وبايع خليفة المسلمين. يا علي، لا تكن من المعاندين الذين يهدمون شوكة المسلمين وعزهم. اخرج يا علي، بايع أبا بكر حتى لا تمسك راية الدين. اخرج يا ابن أبي طالب، اخرج وبايع، وإن رفعت سيفك صيرنا لك هذا البيت جحيما. أبا يا رسول الله، انظر ما بقي بعضك من هؤلاء. ماذا يريد القوم منا يا أماه؟ إني خائف عليك من هؤلاء. لا عليكما يا أولادي، لا عليكما. يا فضة، يا فضة، خذ الحسن والحسين إليك بعديهم. اللهم إني أشكو إليك فقد نبيك وانقلاب هذه الأمة علينا. اخرج يا ابن أبي طالب ومد يد البيعة لخليفة رسول الله، وهيهات هيهات أن يجتمع سيفان في غمد واحد. اخرج، فلا مفر لك من هذا. هيا اخرج، وإلا أحرقت الدار عليك بمن فيه. ما لكم يا قوم؟ وأي شيء تريدون؟ والله لا أحل لكم الدخول إلى داري. يا فاطمة، نريد من علي أن يخرج معنا وأن يبايع خليفة رسول الله أبا بكر. مهلا يا فاطمة. ما تريد منا يا عمر؟ ما أريد؟ ما بال ابن عمك قد أوردك للجواب وجلس من وراء الحجاب؟ يا عمر، ما أسرع ما ادعيت. ما لم تكن بالأمس؟ ألم تسمع ما قاله أبي رسول الله يوم غديركم في حق علي وهو أحق منكم بالبيعة؟ وإن أبي لم يخلف أحدا إلا أبا الحسن، ولكن طغيانك يا شقي أخرجني وألزمك الحجة، وكل ضال فضل. فاطمة، إن لم يخرج جئت بالحطب الجزل وأضرمتها نارا على أهل هذا البيت وأحرقت من فيه، أو يقاد علي إلى البيعة. افتحي الباب يا فاطمة، افتحي الباب وقولي لعلي أن يخرج ويدخل فيما دخل فيه الناس، وإلا أحرقنا عليكم الدار. يا بنت محمد، قولي لعلي أن يخرج
ولا يرمي نفسه في بحر السيوف والرماح بعدما تمت الحجة بمبايعة أبي بكر. يا فاطمة، قد استعجل علينا كلامك، فاقصري وأمر ابن عمك بالخروج أو لنضرمن البيت عليكم. يا فاطمة، إن لم يخرج علي سنقيم عليه حدود الله بسيوفنا المشرعة، ويرضى بما رضينا بمبايعتنا للخليفة. بئس القوم أنتم، تركتم رسول الله جنازة بين أيدينا وقطعتم أمركم بينكم. يا عمر، أما تتقي الله عز وجل؟ أتريد أن تدخل علي بيتي وتحرق علي داري؟ نعم والله لنحرقه عليكم، فإن الأمة اجتمعت على رأي واحد ولم يبقى إلا بعلك عليه. هذا سيفي لا أغمده حتى يخرج ويبايع. ويحك يا عمر، ما هذه الجرأة على الله ورسوله؟ أتريد أن تقطع نسله من الدنيا أو تطفئ نور الله؟ والله متم نوره ولو كره الكافرون. كفي يا فاطمة، كفي، فليس محمد حاضرا ولا الملائكة آتية بالأمر والنهي والزجر من عند الله، وما علي إلا كأحد من المسلمين، فاختاري إن شئت خروجه إلى بيعة أبي بكر أو أحرقكم جميعا. إلهي، أشكو إليك فقد نبيك وارتداد أمته علينا ومنعهم إيانا حقنا الذي جعلته لنا في كتابك المنزل على نبيك المرسل. يا شيخ، قد طال الجدال ولم يخرج عليه، فماذا تنتظر؟ احرق الدار، احرق الدار. لقد والله سئمت حماقات النساء وعلي لم يخرج. يا قوم، اجمعوا الحطب وضعوه على الباب، باب فاطمة. هيا يا قوم، هيا يا قوم، اجمعوا الحطب، اجمعوا الحطب. هيا ضعوا الحطب، هيا اجمعوا الحطب، هيا ضعوه أمام الباب، هيا أسرعوا. يا شيخ، إن بالدار فاطمة. وإن في الدار فاطمة والله لأحرقه عليها. يا خالد بن الوليد، ويا سعد بن أبي وقاص، ويا عبد الرحمن بن عوف، ويا عثمان بن عفان، ويا قنفذ، أحرقوا الدار، أحرقوا دار علي، أحرقوها بمن فيها. أحرقوا الدار، أحرقوها، ولا تكونوا بيتا ولا سترة. يا أبي، يا رسول الله، ماذا نقول بعدك من أبي الخطاب وابن إن النار تشتعل، فلا تقتربي. تمشي زينب يوم لا تمشي. عنا النار، عنا النار، عنا النار، بعد خاف تتشوي. لا تمشي، لا تمشي، يوم النار ما تعرف صغير كبير.
شوف الجو زينب تلحقين لا تبكي لا تبكي اجيت اركب علما ماكو يمك خيل اعلك العثره منك صاح شيل لا تبكي لا تبكي شوفيها يا زينب شف اسود صار وعطاب الحرق من ثوب تشتمي لا تبكي لا تبكي زينب يمه لا تبكي وهاي اسلام كثرة جفوف ديها ثقال مثل عيون يمه خاف تنصدرين يمه زينب يمه لا تبكي وراء النساء يكفى هيا يكفى ادفع الباب ابتعدي ابتعدي يا فاطمة ابتعدي يا فاطمة افتحي الباب افتحي الباب يا لهذا المرض اللعين افتحي الباب افتحي الباب نشدتكم الله وبأبي رسول الله أن تكفوا عنها وتنصرفوا. هيا هيا ادفعوا الباب بقوة ادفعوه. نور النساء افتحي الباب والله لا تكون قوة وانقلابة في نفس هذا البيت افتحي الباب افتح الباب يا فاطمة إن الله قضى وحكم في الأمر وإننا لم نأتي إلا بما اجتمع عليه المسلمون افتح الباب ولا تجادلي يا قنفذ هيا أعطني صوتك هذا أعطني صوت فوضعت فاطمة يديها على عضادتي الباب تمنعهم من فتح الباب فأخذ اللعين الصاط من يد قنفذ وراح يضرب فاطمة على يديها. أين المنادي يا فاطمة؟ يقول الإمام الصادق ترك الصاد على يدي فاطمة حجرا كالدبلج الأسود يعني مثل السوار الأسود فنادت فاطمة يا بدر. تنحى يا قنفذ لا فائدة من ذلك ابتعدوا يا قوم هيا تنحوا عني فأنا لا لما دخلنا على فاطمة كسرنا الباب لاذت خلف بابها أسندت ظهري للجدار قدمي على الباب وصرت أتبع الباب على فاطمة. يقول ما تركتها يا زهراء يا زهراء يا زهراء مصيبة. يقول ما تركتها حتى سمعت أضلاعها تتكسر. يا أبتاه هكذا يصنع بحبيبتك وبنتك. هذا ما أراده محمد لكم والله سأجعلكم تابعين غير متبوعين
في أحشائي، وكسر ضلعي ونبت المسمار في صدري. بالله عليكي قومي. أمه، ابدأي عينيكي من أجلي، سوف تكوني حياتي يا أمه. أرجوك كلميني. ويا وانا نقام يا شلون جاي لفان بالحطب ويجمع علي يا لفان بالحطب ويجمع علي ضربنا الرجس وانا شقف بدي ويا عادة تفقد أبوها يجونها الناس وعلى مصابها يعزون ويا من مثل دارها يحرقونها وفوق دمعتها فوق دمعتها يا ابويا يصدرون. يا شيخ، يا شيخ، ما الذي جرى؟ أخبرني بالله عليك، ماذا حل بفاطمة؟ ماذا فعلت؟ يا عثمان، ضربت كفيها بالصوت وركلت الباب بشدة وأحسست بها لاذت خلفه، فسمعت لها زفيرا وبكاء، فكدت أن ألين وأنقلب عن الباب، فتذكرت أحقاد عليه وولوغه في دماء صناديد العرب وكيد محمد وسحره، فأسندت ظهري للجدار وقدماي على الباب فكسرته حتى سمعت أضلاعها تتكسر وهي تنادي: وأبدا ومحمدا. ماذا صنع القوم بك يا بنت محمد؟ يا علي، لقد دخلوا علي داري بدون إذن مني وأسقطوا جنيني ونبت المسمار في صدري. اصبري يا بنت محمد بما عهد إليك النبي. يا فضة، مولاتك فاقبلي منها ما تقبل منه النساء، فلقد أسقطت جنينها المحسن، وإنه لاحق بجده رسول الله صلى الله عليه وآله، فيشكو إليه ما صنعوا به وبأمه. ويحكم، أبكم جرأة على فعل هذا بابنة رسول الله صلى الله عليه وآله. ويحك يا عمر. لا لا لا
الذي كرم محمدا بالنبوة. يا ابن صهاك، لولا كتاب من الله سبق وعهد عهده إلي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعلمت إنك لا تدخل بيتي. مرنا يا علي، هيا مرنا والله لنضربنها عليهم ولا يستطيعون عصا. بعمرك يا أمير المؤمنين. نعم والله الذي لا إله غيره لنقتل دونك يا أمير المؤمنين. فداك نفسي يا مولاي، لنضربن بالسيف حتى نقتل. نعم أمرنا يا مولاي، أمرنا يا علي. كفوا رحمكم الله واذكروا عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وما أوصاكم به. تبا لكم من قوم تركتم الحق وأنتم تبصرونه، حتى أصبح الجور هواكم وخالفتم سبيل الحق. سود الله وجوهكم كما سود قلوبكم، تثبون على خير خلق الله من بعد رسوله وتحرقون داره وتغصبون حقه. قاتلكم الله. أما تعلمون أنكم تقاتلون ولي الله وأتيتم بالضغائن والجهل، تنكرون حقه ووصية رسول الله فيه؟ ويحك يا عمر، ألم يكن رسول الله بغلق منازلكم جميعا وترك منزل علي مفتوحا بأمر الله، وها أنت الآن تحرق عليه داره؟ ويحكم، ألم يكن رسول الله يطرق الباب ويستأذن الدخول على بيت فاطمة عليه السلام وأنتم تعلمون أنها فردة كبده وسيدة نساء العالمين، وهذا الحسن والحسين ريحانة رسول الله وسيدا شباب أهل الجنة. أفيكم رجل قال بحقه رسول الله من كنت مولاه فهذا علي مولاه غير ابن أبي طالب، فبئس ما خلفتم رسول الله في عترته. كف عن هذا يا سلمان، فوالله لا يبرح مكانا حتى يذهب معي إلى المسجد ويبايع الخليفة. فإن لم أفعل فما أنتم صانعون؟ إذن والله نضرب عنقك. كذبت والله، إنك لا تقدر على ذلك، إنك ألأم وأضعف من أمرك هذا. مهلا يا أبا الحسن مهلا، لا نشدد عليك ولا نكرهك، ولكن لا نريد منك أن تخرج علينا وتمتشق سيفك على خلافتنا. يا معشر المسلمين والمهاجرين والأنصار، أناشدكم الله، أسمعتم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول يوم غدير خم من كنت مولاه فهذا علي مولاه. وفي غزوة تبوك يا علي أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. يا علي، كل ما قلت حق قد سمعناه بآذاننا وعرفناه ووعته قلوبنا، ولكن سمعت رسول الله يقول بعد هذا إنا أهل بيت اصطفانا الله وأكرمنا واختار لنا الآخرة على الدنيا، وإن الله لم يجمع لنا أهل البيت النبوة والخلافة. الله أكبر، ما أشد ما وفيتم بصحيفتكم التي تعاهدتم وتعاقدتم عليها في الكعبة. إن قتل الله محمدا أو مات لتزون هذا الأمر عنا أهل البيت. نعم يا أمير المؤمنين، قد سمعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ذلك لك. إنهم قد تعاهدوا وتعاقدوا على ما صنعوا وكتبوا بينهم كتابا إن قتلت أو مت أن يتظاهروا عليك وأن يصغوا عنك هذه يا علي. بايع بايع يا علي ودع عنك هذه الأباطيل. هيا بايع، هيا بايع يا علي ومد يدك إلى البيعة أو نقتلك ذلا وصغارا. ماذا تصنعون يا عباد الله؟
ماذا تقولون؟ ليست الخلافة حلما يبلغ مقصده على أي ظهر. هذه الخرقة التي تتقاذفونها من لسان إلى لسان ليست متاع تجارة اشتريتموه من البدو الرحال. هذه الخلافة أمانة في عنق من يصونها، وأحق أن تكون لسيف الله الغالب علي بن أبي طالب. ما لكم كيف تحكمون؟ والله إن هذه اليد الطاهرة أحق أن تقبل وتبايع. نعم والله، وأنتم تعلمون بأن عليا أعلمنا وأعدلنا وأتقى رجلا في سواد المسلمين. كفوا عن هذه الأباطيل والأراجيز يا ابن أبي طالب، والله لأضعن حمائل سيفك في رقبتك ولتبايعن أو نقتلك ذلا وصغارا. ويلك يا عمر، ما أسرع ما خنتم الله ورسوله فينا أهل البيت. خلوا ابن عمي، والله إن لم تكفوا عنه لآتي قبر أبي أو لأصيحن إلى ربي. يا سلمان، أدرك بنت محمد، فوالله إن رفعت يدها إلى السماء لا يناظر بالمدينة أن يخسف بها، فأدركها يا سلمان. نعم نعم يا مولاي. يا بنت رسول الله، إن الله بعث أباك رحمة للعالمين، فارجعي. يا سلمان، يريدون قتل علي. يا بنت رسول الله، إني أخاف أن يخسف في المدينة، وعلي بعثني إليك يأمرك بأن ترجعي إلى بيتك. إنا لله وإنا إليه راجعون. إذن أرجع وأصبر وأسمع له وأطيعه. ارجع يا قنفذ إلى فاطمة وأوجعها ضربا بصوتك هذا. هيا ارجع. من الذي أخرجك يا فاطمة وأنت بهذه الحالة، وإن الأمر قد قضى وقد أخذنا البيعة من علي غصبا؟ يا شيعة يا موالين، قنفذ لك زعاف على السيف. كما قلت لك يا فاطمة سنأخذ البيعة من علي. فرزق جنبها ورجع عنها، جعل يضرب فاطمة بالسياف حتى اسود مثلها. اضربها يا اضرب. خذي يا بنت محمد. يا بلغ مثل القرض ابن الناس، ما واحد حشرني. أين الصالحون وفاطمة؟ اضربها بكل قوتك يا قنفذ، اضربها ولينسى محمد يوم القيامة إذ قال لقد قتلتم عدتي. يا قنفذ يا قنفذ، كف عن الضرب، كف عن ضربها، لا تنهض يا قنفذ. أجورنا وأجوركم مأجورين إن شاء الله. صيح لبيك يا زهراء، لبيك يا زهراء. المشهد مستمر، المشهد مستمر. إخوان استريح كل واحد بمكانه.
جزاك الله خير جزاء المحسنين. خذ هذا المكان الله يحفظك ان شاء الله.